السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في فيديو جديد النهاردة، وطلب من متابعة علينا اننا نتكلم عن الموضوع ده بالتحديد، وهو انه ليه ممكن يبقوا اطفال الجيران مش بيلعبوا مع ابني مثلا. خلونا نسمع رأي الاطفال ونرجع نعقب عليه. ايه النهارده في فيديو جديد في البودكاست على قد عقلنا. هو الأطفال بيبعدوا عن تفتكر يا جاسر وأحمد ليه الأطفال ما بيحبوش يلعبوا مع طفل معين؟ يكون بيضايقهم، او ممكن يكون مثلا ما بيلعبوش حد غريب وهو غريب، او ممكن هو ما بيحبوش يلعبوا مع اي حد في الشارع، يعني هم عيله بيلعبوا مع بعض. أو ممكن مش لازم الرأي ده، إن في ناس بتعمل كده اللي هي تلعب حد معاها غريب من الشارع. بس ممكن ياسر أو أحمد ممكن الرأي إن هو مثلا يكون بيرخم عليهم، أو ممكن إن هو أصلا قبل كده مثلا كان جاي بيلعب مرضاش يلعب معاه. انا لما بنزل انا وصحابي اللي معاهم من زمان ما بنرضاش نلعب اي حد غريب. ممكن مثلا ياخد الكرة ويجري، يعني يرخم علينا، ما بنرضاش. يعني احنا كده بنلعب مع بعضينا. مثلا واحد احنا حابينه اللي هو شكله حلو ومحترم، عادي بنلعبه مع بعضينا عادي. لكن اللي هو في ناس انا وعيلتي ما بنقدرش، مش عايزين ان هو يلعب معانا في الشارع كتير عشان ممكن يرخم علينا. ليه؟ ايوه، ما انا قلت لك ممكن يرخم علينا، يعني ما بنحبش، يعني مش بنحب، يعني عيله مع بعضينا، فاهم؟ لما انت تلعب مع اصحابك واحد يجي انت شاكك فيه هتلعبه؟ لا. يعني هو انتوا اللي كنتوا مثلا، يعني انت شفته قبل كده عمل حاجة وحشة مع حد، تصرف وحش، يعني لو شفت ده حصل، انا من رأيي مش هلعبه واقول له امشي. ما انا قلت لك كده في اول السؤال، في اول لما انا قلت لك، بس انت ما فهمتنيش قوي. طب احمد، طب ايه انت لما مثلا واحد مش عايز تلعبه، او هو جالك، او مش حكايه مش عايز تلعبه، جالك وقال لك انا عايز العب، بس انت ما تعرفوش، هتلعبه ولا لا؟ مش هلعب. ليه؟ عشان هو حد غريب. انا عندي رأي تاني، يعني لو هو مثلا معايا في المدرسة، شفته قبل كده في المدرسة، شفته مش بيأذي صحابه، هلعبه. غريب يعني مشفتوش، حد ما تعرفوش كده جاي يقول لك في الشارع انا عايز العب، هتلعبه؟ ممكن يبقى هو مثلا هو معاه في المدرسة بس هو مشافوش، هو محترم بس هو مشافوش. يعني بص، هي ليها أسباب كتيرة، ما تتأثرش عليا لو سمحت. واحد غريب ما شفتوش بتقول لي برضه في المدرسه؟ يا حبيبي هو جاركم، ايه اللي هتعملوه؟ انا جاري اعرفه ولا لا؟ جارك ساكن معاك يعني في نفس الدور، ساكن جنبك، يعني اعرفه؟ ممكن تبقى شفته في العمارة، فانت ممكن تقول عليه مثلا محترم فتلعبوا معاك. يعني ما اعرفوش. لو جاري كبير او صغير، يعني لو كبير 70% او 30% لا. ممكن ابقى اسال صحابي العب ولا لا، او اللي هو اقل من 11 سنه، يعني اللي هو 50% اللي هو العبه ولا لا. بس ساعتها دي يعني مثلا انا لو معايا ابن خالتي هو اللي يقرر. ليه قلت تسأل من حد؟ ان هو اكبر مني هو يعرف اكتر، بس هو اكبر مني بشهور يعني. وحاجه تانية، احنا الاثنين لما في حاجه بناخد راي بعض جامد. مثلا لو هو في حصل حاجه في البيت او كده بياخد راي، انا لما بعمل له كده باخد راي. انا مثلا انا وابن خالتي اكتر من اخوات، يعني عدينا مرحله الاخوات. وانت جاسر مش بتلعب اللي اصغر منك؟ لا طبعا بلعبهم. انا عندي واحد في الشقه في جاري برضو، واحد اسمه سيف وواحد اسمه احمد، صغار
اصغر مني، واحد في رابعه والتاني في رابعه برضه، بس انا في 5 برضه بلاقيهم عادي. في ناس اصغر مني، بس اللي هو الاكتر بصاحب ناس اكتر اكبر مني، بس اللي هو الاكتر بقى اكبر مني سنه، اكبر مني سنتين. لكن ال 13 سنه دي هو ممكن عادي، لكن فوق ال 15 لا. انا بقد كده. قدك؟ يعني كان عنده 6 سنين مش عارف، بس اللي هو لعيب، اللي هو بيعرف يلعب، عارف القوانين، 2 ما يدخنش، 3 الكوتش اللي هو مسيطر، يعني اللي هو مثلا اللي هو صاحب الكورة يقول لا انا صاحب الكورة، انا اللي هعمل كده، مش كذا، مش لازم عايز العب. 2 واحد ان هو يكون بيرخم معايا، 2 ان هو فاهم نفسه ان هو لعيب قوي، هو ما يعرفش يعمل اي حاجه. ويعني مش هتقول ان هو صغير، يعني مش هتلعب معاه. ما دي الاسباب اللي بقول لك ان هو صغير. انا بقول لك ما بحبش الاعب حد اصغر مني. حد قدي هتلعبوا معاك. ويعني رخم وبيكت الحاجات دي لا الصراحة. لكن لو هو محترم كده ما يقولش الحاجة دي بتاعتي لا. بالنسبة لي أنا بصاحب اللي أكبر من أنا، بصاحب أخويا درجة وصلت اللي أنا بصاحب الناس عندهم 16 سنة. بالنسبة لي مش هيبقى لطيف أوي، بس معاك حلو بالنسبة لي. تفضل. طب ماشي، طب ليه بقى بيتصاحب 16 سنه والناس الغريبه اللي عند سن احمد، مش اللي هو احمد مش قريبك هتلعبوا؟ وليه بقى انت بتصاحب صحاب 16 سنه؟ بص لو هو محترم هلعبه الصراحة ماشي، لكن لو هو مش محترم وأناني مش هلعبه. صحاب أخويا أولا بعتبرهم زي إخواتي، ثانيا بيهزروا معايا، يعني هزارهم بيبقى بالنسبة لي حلو. هما بيعاملوني زي أخوهم الصغير. عندي بقى سؤال ليك يا ياسر، بالنسبة لصحابك اللي في المدرسة لو يعني مش صحابك بالأهمية، يعني لو واحد مثلا انتوا بتنزلوا الفسحة 4 و5 و6 صح؟ مثلا انت جه حد من 4 قال لك انا عايز العب معاك، جه حد من 6 قال لك انا عايز العب معاك، رد فعل؟ لا اقول لك ليه، عشان هو انا بلاقيش حد اللي هو في سن، عشان في رابعه اللي هو في ناس انا اللي هو في رابعه في مدرستي، في ناس ما بحبهمش، اللي هو بيتخانقوا معايا كتير، وواحد ماشي يديني بالكتف وما اعرفش ايه، وفي 6 انا عامل معاهم مشاكل الدنيا. كنت بتخانق، انا بتخانق في 6 اكتر ان انا بتخانق في رابعه و5. حد فيكم حصل موقف معاه قبل كده اللي هو ما جابش كلام معاه؟ اللي هو انا كنت عايزه العب مع 2 بيلعبوا، هما كانوا اخويا، انا قلت له ينفع العب معاكم؟ وهو قال لي لا. قلت له طب ليه؟ قال لي احنا ما بنلعبش حد غريب عشان احنا عيله مع بعضينا. فقلت له انا يعني فانا كنت فاهم بقى ان في ناس كانت بتاخد الكوره وتجري وبتدعي. قلت له انا يعني مش باخد الكوره ولا اجري ولا هرخم عليكم، يعني اللي هو هلعب معاكم عادي. فقالوا لي لا، مثلا هو قال امهاتنا ما تلعبوش مع حد غريب، هم فعلا ما لعبونيش. تقول ايه؟ الامهات اللي مش بيلعب معاهم الاطفال التانيين تقول لابنها ما تزعلش ما تلعبش معاهم، روح اعمل صحاب مع ناس تانيين، لو مرضوش او برضه كون صحاب والعب معاهم ما تيأس. برسلها للأمهات إن هي تقعد تقول لابنها إن هما أنت مش أحسن، أنت مش أوحش منهم، أنت بالعكس أنت برضه هتبقى أحسن وأحلى في يوم من الأيام، وهما هيجوا مكانك لأن ربنا هو اللي قال كده. كده يا اصحابي الحلقة خلصت. في حلقة
اللي سمعناه من الاطفال، في اسباب كتير جدا ممكن تدفع مجموعة من الاطفال ان هم ما يلعبوش مع طفل معين او يستبعدوه. الاسباب دي ممكن تكون بتخص الاطفال نفسها، مجموعة الاطفال ممكن يكونوا قرايب مع بعض فمش حابين حد غريب يدخل يلعب معاهم، او انهم صحاب مع بعض ونفس الفكرة مش حابين حد برضو يلعب معاهم، او يعني ودي بتحصل في كتير من الاحيان ان مثلا الاهل يكونوا قايلين للاطفال دول ان هم ما يلعبوش مع طفل معين وهم مش واخدين بالهم انه ده ممكن يعلم علامة وحشة في قلب الطفل مثلا او كده، او ما بتكونش نيتهم وحشة، ليهم اسبابهم بس مش بتكون نيتهم وحشة اكيد. او ان الاسباب تكون خاصة بالاطفال وترجع للطفل نفسه، بمعنى ان الطفل ممكن يكون بيعمل شوية تصرفات هم الاطفال شايفينها مزعجة فمش حابين مثلا ان هو يلعب معاهم، او انه مثلا بيلعبوا لعبة معينة زي كرة القدم مثلا والطفل ده صغير او مهاراته اقل من مهاراتهم فهم بيلعبوا عشان يستمتعوا، فبالتالي يقولوا له لا ما تلعبش معانا مثلا المرة دي او كده. او اسباب كتير قوي ان الطفل نفسه يكون بيتكلم بصوت عالي فبيزعجهم، بيعمل تصرفات مزعجة بالنسبة لهم، او انه يكون مختلف عنهم مش شبههم، انه يكون بيتكلم في حاجات هم اصلا مش مهتمين بيها، وده طبعا ما يعيبش في الطفل التاني شيء، انه مثلا يبقى دماغه اكبر منهم شوية او كده. الاسباب كتير جدا ممكن نكون مش عارفينها، وممكن تكون بالنسبة لنا هي اسباب ملهاش لازمة بس بالنسبة للاطفال اكيد مهمة. الاسباب كتير قوي. رسالتي للامهات، واحنا اطفالنا اللي بيستبعدوا الطفل ده وما بيلعبوش معاه، احنا واجبنا ان احنا نوعيهم اكتر ونفهمهم اكتر ان ده ممكن يكون بيأثر نفسية الطفل التاني ده بشكل سلبي، وان انت مثلا يعني لو بتكلم ابنها انت ما تحبش تكون مكانه، ما تحبش تكون ان مجموعة من الاطفال بيلعبوا وانت حابب تلعب معاهم ويستبعدوك، انت هتحس انك زعلان. طيب هو بيضايقني يا ماما، بيضايقنا كلنا، مش بنعرف نلعب وصوته عالي بيرزع الالعاب ممكن يكسرها وهكذا. يبقى الحل هنا ان احنا نوجه طفلنا ان هو يكلموا الطفل ده بالراحة خالص، يقولوا له بص احنا هنخليك تلعب معانا مثلا بطريقتهم بقى، بس خلي بالك يعني مثلا الحركة دي بتضايقنا والحركة دي بتضايقنا فبلاش تعملها فمش عارف فاحنا نخلي اطفالنا يتجهوا ناحية انهم يتكلموا اكتر، يعني يفهموا الطفل اكتر، وبالتالي هيكون حموا الطفل ده ما انه مثلا يتجرح نفسيته، او ان اطفالكم في يوم من الايام ممكن يتحطوا في نفس الموقف فانتوا بالتالي تكونوا برضو حميتوهم من ناحية تانية. طيب ماذا لو طفلنا هو اللي بيتم استبعاده من مجموعة من الاطفال التانيين؟ واجبنا احنا بقى اننا نقعد نتكلم معاه، نسمعه، نشوف اللي هيقوله، وما نحكمش ولا عليه ولا على الاطفال التانيين. ليه؟ لان ده طفل وهم اطفال، فاكيد في اسباب تانية احنا مش عارفينها. اذا بنسمع لطرف واحد فاحنا هنسمعه، هنحاول نفهمه، وبرضه هنستوعب الافكار اللي بيقولها والكلام اللي بيقوله، لكن هنحط في اعتبارنا اننا ما سمعناش الطرف التاني الاطفال التانيين واللي برضه هيكون عندهم اسبابهم المقنعه بالنسبه لهم. احنا دورنا مع طفلنا ده لو مش هنقدر نوصل للاطفال التانيين او لاهل الاطفال التانيين بحيث نفهمهم برضه ونتكلم مع بعض وكده؟ دورنا مع طفلنا ان احنا نسمعه كويس ونستوعبه ونفهمه، وكمان نقول له خليك شجاع واسأل عن السبب. روح اسألهم مثلا انتوا ليه مثلا مش عايزيني العب معاكم، هيقولوا لك السبب، ولو ما قالوا لكش السبب فرأيهم مش مهم خالص، انت ممكن تشوف اصحاب تانيين تلعب معاهم. لازم نفهم الطفل ان قيمته هو كإنسان ربنا خلقه، مش قيمته في رأي الناس اللي حواليه فيه. فمهم فعلا ان احنا نربي ولادنا ان رأي الآخرين فينا ده مش قيمتنا خالص. ممكن كمان يطلع طفلنا مثلا يقول لنا من ضمن الأسباب هو مثلا بيتكلم في حاجات هو دماغه كبيرة شوية فبيتكلم في حاجات تخص العلوم، فالأطفال التانية مش هاممها قوي الحاجات اللي هو بيتكلم فيها، فاحنا نوعي طفلنا ونقول له ان الحاجات اللي انت بتتكلم فيها ممكن تكون حاجات هم مش حابينها، انت مش شبههم مثلا، واحنا دايما بننجذب للي شبهنا شويه. انت هتلاقي ناس شبهك بس خليكي زي ما انت، ومش مطلوب انك تتغير عشان حد، لكن لو في تصرف خاطئ هو بيعمله من الصح ان احنا نوعي طفلنا ده انه لا ده مثلا تصرف ممكن يكون بيضايقهم، فحاول مثلا ما تعملش كده المره الجايه. هو لما انت مثلا بترزع اللعبه ممكن يكون خايف انك تكسرها له وهو بيحبها وهكذا. فاحنا دورنا كده، ودورنا كمان ان احنا نقعد معاه ونحكي له قصص برضو، سواء الطفل اللي بيتم استبعاده او الاطفال اللي بيستبعدوا الطفل ما، احنا نحكي لهم قصص عن قيمة ان احنا نشارك الاخرين مثلا معانا، او قيمة ان احنا نتقبل المختلفين عننا شوية،
او مش مشكلة، مش حاجة كبيرة لو انت طلعت مثلا شخص مختلف عنهم، بالعكس ده شيء بيميزك. فنحكي لهم قصص يتعلموا منها قيم ويشوفوا فيها قيمة نفسهم. ممكن احنا نفسنا اهل الطفل اللي بيتم استبعاده احنا نكون الاشخاص اللي بتلعب معاه. ايه المشكلة ننزل لسنهم ونلعب معاهم مثلا لحد ما نقدر نوفر له او نلاقي له مجموعة من الاطفال اللي ينفع يلعب معاهم ويكونوا صحبته، او حتى لو طفل واحد برضو شيء مش مستبعد. لكن احنا هدفنا في كل الحالات سواء مع الاطفال اللي بيستبعدوا واحد او مع الطفل اللي بيتم استبعاده ان احنا نقوي نفسيتهم، نوجههم للصح، التصرفات السليمة، ما نخليهمش يتجنبوا، بالعكس يواجهوا، يسألوا، يعرفوا اجابات، يفهموا بعض، يفهموا بعض. وكمان احنا نكون صحبتهم برضو في المقام الاول، سواء ليهم صحاب او ملهمش صحاب. فهدفنا هنا مش ان احنا نحكم على الطفل او الاطفال التانيين، هدفنا ان احنا نفهمهم ونوعيهم اكتر. خليكوا اهل واعيين، لازم نفهم الاسباب، نصلح الاسباب، وبالتالي هنلاقي النتائج مرضية لينا كلنا ولأطفالنا كمان. تابعوا الأطفال دايما، اعملوا لهم سبسكرايب على قناتهم واسمعوا لهم علشان تفهموا أطفالكم وقضايا الأطفال أكتر شوية. ما تنسوش تشجعوهم وتشيروا الحلقات بتاعتهم علشان أمهات غيركم يستفيدوا برضو.